Une atmosphère formidable، donc الحمد لله يا ربي، رانا في اجواء رائعة مع ال staff، مع les joueurs. Bon، التحضير تاعنا automatiquement راح يكون 100% على هذا le match، donc on est prêt ان شاء الله باش نكونوا à la hauteur، نفرحوا الشعب الجزائري وتكون عندنا 3 points de plus ان شاء الله. شعيب خونا وصاحبنا، donc الاحساس كاين احساس واحد، انك تمثل قميص تاع فريق وطني، ما كاش جوج احاسيس، كاين احساس واحد، donc valable كاع les joueurs. Donc الحمد لله، مرحبا بينا وكاع les joueurs اللي راهم هنايا، y a aucun problème. On est là ان شاء الله، نكونوا prêts n'importe quelle position نكونوا فيها ولا، donc l'essentiel نكونوا نمثلوا الفريق الوطني احسن تمثيل. ال public algérien c'est un public اللي يفهم مليح football، donc ان شاء الله يكون c'est-à-dire يستقبلونا احسن استقبال، وحنا ان شاء الله في fin de match نخليهم يكونوا فرحانين احسن فرحه ان شاء الله.